السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي، كما عودناكم أثاث الثقة دائما بالجديد. اليوم جبنا لكم صالون L اللي خرج قوة الله يبارك، هو معروف في محل أثاث الثقة، هو c'est un clic-clac. خاوتنا دوك راح نشرحوا لكم ان شاء الله، وان شاء الله جميع الجزائري راح يستفاد معنا في هذا العرض اللي راح نقول لكم. خاوتنا نبداكم ب le salon L. هذا صالون L هنا نخدمناه بال coffret، بسم الله، حاجة bien propre bien finie، خدمة متقونه الله يبارك، مخدومة هنا كاع bois، حاجة من نوع الرفيع. خاوتنا les pieds تاعو اللي درناهم بال fer forgé، المطلة تاعو اللي مخدومة بال D30، فيه قاعدة مريحه. خاوتنا هنا درنا فيه les repose-têtes، عامليكم خاوتنا حاجة الله يبارك. خاوتنا هاوليكم تحب ديروا les repose-têtes تاعو عاود تمونطيهم، عامليكم خاوتنا مخدوم بال skaï، حاجة من نوع الرفيع. خاوتنا بعد ما شفتو هنا ال coffret ديالو، هنا نوريكم les lits تاعو كيفاش يجي. هاوليكم les lits تاعو، يجيك زين ما تحيرش كاع فيه، حاجة مخدومة متقونه داخل، مخدوم حاجة في الدير. خاوتنا هاي لكم شوفوا على المباشر. خاوتنا بعد ما شفتوا les lits تاعو هكذايا، نعاودو نردو للصالون تاعنا في L. أثاث الثقة درت لكم هذا pack promotion، هذا le pack راح نشرح لكم دوكا ان شاء الله الجميع الجزائري راح يستفاد معنا. خاوتنا le pack هذا فيه صالون L manteau يولي clic-clac، زدنا لكم une table 3 pièces تاعها بها بولادها كيما كتشوفوا فيها ايكغيك، زدنا لكم فيها 3 pièces gigantes plus argenté de coin plus un bahut. هذا ال bahut اللي فيه 1.60 متر، فيه 3 portes ouvrantes plus tiroir. خاوتنا يرفد خيرك يلا. le cadrement تاعو مخدوم كاع bois hêtre، la finition في محل أثاث ثقة تاع ال bois. خاوتنا لا ما كانش la finition ما درنا والو. خاوتنا لا كان عجب هذه la couleur في الصالون، اي couleur تعجبك نخدمو لك. خاوتنا وقلنا لكم هذا le pack اللي درناه فيه 5 صوالح، فيه bon صالون في L manteau يولي clic-clac plus la table بها بولادها، وفيه table gigante plus argenté de coin و plus un bahut. خاوتنا والسعر تاعو درناه ب 21 مليون و800، فيه النقل والتركيب على 58 ولاية. خاوتنا بعد ما شفتوا هذا الصالون دوك نزيدو نشرحو لكم صالون واحد اخر ثاني وفيه pack كامل مكمول. خوتي خواتاتي بعد ما شفتوا L اللي خرج clic-clac وريت لكم شرحت لكم مليح، نعاودو نوليو الصالون L هذايا ثاني اللي خرج قوة الله يبارك. خاوتنا ودائما نقول لكم بلي الماركة تاعو تخدم بال D30، الداخل يخدم بال bois rouge، les pieds تاعو بال hêtre، هنايا مخدوم كاع bois hêtre، هنا في ال accoudoir toujours يخدم بال bois hêtre. خاوتنا ونزيدو هنايا نوريكم هنايا بال coffret gauche droite. خاوتنا بعد ما شفتو هنا côté gauche تشوفو côté droite، ومخدوم l'accoudoir تاعو toujours la carcasse تخدم كاع بال hêtre. خاوتنا حاجة من نوع الرفيع. خاوتنا كيما قلنا لكم الماطله تاعو اللي تخدم بال D30، الداخل يخدم بال bois rouge، les pieds l'accoudoir يخدموا بال hêtre، المخدة تاعو خاوتنا تخدم toujours ب la ouate. خاوتنا كيما قلنا لكم الماطله تاعو مخدومة بال D30، الداخل بال bois rouge، les pieds و l'accoudoir تاعو مخدومين بال bois hêtre، المخدة تاعو toujours تخدم ب la ouate، حاجة من نوع الرفيع. خاوتنا كيما قلنا لكم فيه deux coffres، واحد gauche واحد droite، حاجة من نوع الرفيع. خاوتنا و toujours هذا نديرو ثاني نديرو un pack. Un pack هذا واش فيه خاوتنا؟ فيه table basse plus 3 pièces gigantes plus argenté de coin toujours في ال bois hêtre، زدنا معاه un bahut 1.60 متر اللي فيه 3 portes plus un tiroir. خاوتنا ثاني اللي خرج قوة الله يبارك. خاوتنا واش نقول لكم toujours. حنا le pack هذا ان شاء الله جميع الجزائري يشارك معنا خاوتنا. le pack هذا complet درناه 20 مليون 800، فيه النقل والتركيب حتى باب الدار على 58 ولاية خاوتنا. خاوتنا واش نقول لكم في هذا le confinement لو كاين انا عاد بزاف الولايات اللي ما جاوش، ان شاء الله انت اقعد في دارك وانا نجيبه لك وخلص في دارك. خاوتنا بعد ما شفتوا ال deuxième salon زيدوا نروحوا نشوفوا troisième salon. troisième salon ثاني اللي خرج بزاف شباب خاوتنا، هاي لكم مخدوم en boucle طويلة يخرج لك toujours ات. هذا اللي درنا فيه هنا بال coffret toujours يخدم من الداخل بال bois rouge، ال matelas تاعو اللي تخدم بال D30، les jetés تاعو يخدمو ب la ouate، les plis تاعو مخدومين كاع bois hêtre، ال comptoir تاعو الله يبارك صحة وكاع. هنايا راك تشوف يخرج متابع les plis هنايا كاع bois hêtre خاوتنا. شوفوا la finition، finition كاملة مكموله الله يبارك خاوتنا. هنا ان شاء الله كما قلت لكم هذايا c'est un clic-clac، هاوليكم خاوتنا يجيك ضيف متحير كاع فيه زوج مخدات وتفريت اخونا حاجة الله يبارك خاوتنا. بعد ما شفتوا هذا الصالون ثاني اللي جايكم منيك خاوتنا سامحوني باش هذا والمخده تاعو toujours ثاني تخدم ب la ouate كما قلت لكم، مطلع بال D30 داخل بال bois rouge les plis بال hêtre، la garantie في محل اثاث ثقة كاينه خاوتنا. هذا ثاني درناه un pack، un pack هذايا toujours اللي درنا فيه طابله بها بولادها toujours في ال bois hêtre، زدنا معاها table gigante plus argenté de coin plus un bahut، حاجة منو على فيها خاوتنا. خاوتنا والسعر تاعو اللي درناه ب 20 مليون 800 فيه النقل والتركيب على 58 ولاية. كما قلت لكم خاوتنا ان شاء الله هذا العرض تستفادوا منه كاع الجزائريين، وحنا في محل اثاث ثقة من صفحتك الصالون تاعك كامل مكمول معمر 20 مليون 800 فيه خمسة صوالح، فيه صالون كما تشوفوا فيه هذايا c'est un clic-clac ثانيك، فيه table basse فيها 3 pièces plus 3 gigantes plus argenté de coin، ونزيد لك un bahut 1 mètre 60. خاوتنا كما قلنا كما عودناكم اثاث ثقة دائما بجديد، وان شاء الله في هذا confinement كما قلت لكم اي واحد ما ينجمش يجي لعندنا احنا ننجمو نجي عنده، تتصل بينا على الارقام تاعنا وحنا نخدموك 24 ساعة 24 ساعة، كي نحكوا لك لدارك نموطيو لك في دارك خلص في دارك. خاوتي خواتاتي واش نقول لكم؟ نقول لكم بعد الكلام سلام.